السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير، وما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما عليكم غير تشتركوا في القناه ديالي صغيره وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. اليوم حندير لكم تحضيري كي نكون رايحه للبحر نهار من قبل كاش راني نوجد في لي بيتزا ميني ديالي. لو سمحوا لي بزاف على الصوت ديالي باسكو راني شويه مريضه. وتاني باش يكون في علمكم انا ماشي مختصه في الطبخ، برك حبيت واش ندير نشاركها معكم، وان شاء الله برك تدعموني باش نكبل لاشين ديالي ونولي نفيدكم ان شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا درت كاس تاع الحليب، مغرفه تاع الخميره كبيره، حبه تاع البيض، شويه تاع السكر، ونص كاس تاع الزيت، وشويه تاع الملح، ولمها بالفارينه. بعد ما نلمها بالفارينه نخليها تخمر وتروبوزي ومنطو. ان شاء الله يعجبكم. وهنا باش ما ننساش قبل ما نخلي العجينه تخمر لازم نعجنها شويه. تابعوني. وهنا وجدنا الطنجره ديالنا باش نديروا لها صوص تاع البيتزا. ندير شويه تاع الزيت باش نقليو البصل والطوماطيش وندير لها لي زيبيس ديالنا. انا ماشي مالفه لاصوص ديالي ندير لها البصل، مالفه ندير لها غير الثوم برك، بصح هاد المره قلت والله غير نبدل ونسيي. فينالمون جات بزاف هايله. ودوكا نقلي الدجاج ديالي اللي نديروه فوق البيتزا. وهنا كيما راكم تشوفوا بعد ما وجدت لنا العجينه ديالنا كانت خمرت ديجا، نقطعوها مرسوات صغار عينك يا ميزانك، وواجده لاصوص ديالنا. ودوك ما علينا غير نبداو نبريباريو في البيتزا ديالنا.
ودوكي كملت البيتزا ديالي اللي وجدتها باش نديها غدوه للبحر. جيت ندير العشاء كما راكم تشوفوا، ونكمل نبريباري واش قاعد لي الغدوه. هاي ليك الدجاجه اللي دوزنتها، وغدوه صباح كي نوض نديرها طيب باش تقعد لنا سخونه. الله الله. صباح الخير عليكم، ان شاء الله نهاركم يجوز بيا. حنا رانا في طريقنا للبحر. نتمنى في هذا الفيديو كنت خفيفه عليكم. ما تنسوش تدعموني في القناه ديالي باش يلحقكم غير جديد. سلام.